السلام عليكم، شوبير DZ كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي راهم كما يقول لك راهم يساندوا فينا بال partage، بالاراء تاعهم، الناس اللي راهم يعاونوا فينا كما يقول لك معنويا، الناس اللي مش مخلينا كما يقول لك باش نحبسوا، خاطر انا نتكلم مع الناس شوية كرهنا من هذو لما يبانوا علينا في التلفزيون، بانوا غير هما اللي عندهم الحق. شنا الناس يبينوا فيهم ويوروا فيهم الذراع باش يحطموا الجزائر، وكاين بعض الشباب اللي رايح معاهم. احنا كما يقول لك رانا نبينوا نكشفوا في هذا الناس هذو الافكار الخبيثة تاعهم، الافكار الشيطانية، les diables. هذو الناس des نقول لهم les diables، خاطر مش يهضروا الحقيقة. لو كان جاو يهضروا الحقيقة كون راهم دايرين حصص وحصص على الست نقط تاع غليزان، كون راهم ست نقط تاع غليزان، الحق تاع الحراش، الحق تاع سطيف، الحق. normalement الهضرة اللي يهدرها ماضوي زرقان لازم يصرى عليها. لو كيفاش في الحق لازم باينة باللي سطيف تدي ال championnat، باينة باللي سطيف هي اللي تدي ال championnat. بصح علاش هاد المشاكل لما يديروا فيهم لسطيف؟ علاش mais تعطي ال championnat كون نهار الاول كون تجيبوا الاندية، انا نقول لكم اش ديروا، ولا كون حبستوا حبسوا عام. خاطر علاه ادارة تاع زطشي، نهضروا بكل كما يقول لك بصراحة، ادارة تاع زطشي مازال راهي في شهرين ولا 3 شهور مازال ما مدت والو. مازال حنا شلنا الكراس راح لاسبانيا، مدان، حكيم مدان قاعد حداه ويتصور. شلناه في وسط تاع ليستر، حكيم مدان قاعد حداه ويتصور. حنا خاصنا التصاوير. انا مازال ما شفتش. كان كيسمو كان manager تاع l'équipe حافظ تصاوت، كان ما شفتوش متصور مع l'entraîneur، ولا كل واحد راه يخدم خدمته. l'entraîneur راه في انجليز، تصفاوت راه في الالمان، الاخر راه في فرنسا. بركاونا جيت خلعتو على بالك ما كنتوش تقارعوا. وهذه قلتها النهار الاول ونعاودها، زطشي ما يجيش président تاع la fédération، زطشي تاع نادي وما فيش الضغط. الناس راهي مع الشيطان، كاينين غوال في ال football. صاحبي غادي ما طيكش عليهم، غادي يهربوك. راك هارب، راك مع l'entraîneur، راك هارب، ما تنجمش. وقلنا لكم بلي غادي ما ينجمش وما ينجمش. غادي جا راه صاغي la saison كي دايرة، la saison كانت جاية مليحة. وحنايا كيما بالشيخ قال لك لا حمار على بالو واش كاين ولا لا كاين. انتو زرقان شتا قال لك كاين des voyous، ناس des voyous راهم في البلاطوات، des voyous ناس صحافه، des voyous ناس des voyous يحكموا في ال football. زرقان قالها ماشي انا قلتها، وعنده الحق. خاطر علاه انتوما ما تكلموش الحق، انتوما باش راكم تتكلموا الحق. نهار اللي انتوما تولوا تتكلموا في ذوك البلاطوات تتكلموا الحق، فماك لي البالون يتسقم. وانا ناشد من هذا كيما يقول لك ناشدو باش ال football تاعنا هنا، البطولة تاعنا، حنا اللعابه تاعنا كاع في l'Europe، حنا اللعابه تاعنا كاع في l'Europe، تاع الفريق الوطني تاع ال drapeau كاع في l'Europe. حنا ماذا بيا ال football لهنا يحبس عام ولا عامين. حبسوا، ريحوا، كالموا رواحكم، كل واحد يحط كرعيه في كلاصو. هيا كالموا رواحكم غير بالسياسة وقلعوا. انتم راكم طايحين خشان، كل واحد باغي يدي ال championnat، كل واحد ماشي باغي يطيح، كل واحد باغي يكلاسي quatrième، كل واحد باغي يكلاسي deuxième. علاه مؤامرة فيكم؟ زيدوا انا نتكلموا مؤامرة اللي راهي على ال CRB، مؤامرة اللي راهي على بلعباس، مؤامرة اللي راهي على سطيف. والله العظيم لا مؤامرات. normalement تقلبوا تاع بلعباس تقولوا لهم يا ودي رانا باغي finale CRB لابسيه، تقلبوا سطيف تقول لهم انا باغي، normal كنحضروا معاهم، ما كاش مشاكل. السطايفيه ما يجوش، العبابسه ما يجوش، يرسلوا لكم les minimes. هيا وصايك normal. انا نبغي ال CRB، بصح كنت باغيها تلعب في ال 5 juillet. نلعب في ال 5 juillet خويا، نعرف بلي عندي équipe نلعب في ال 5 juillet. نبغي ال CRB نلعب في ال 5 juillet. فهمتيني؟ قطع غدوه ان شاء الله من ندي Coupe d'Afrique، نديها بالعرق، نديهاش انا في كوزينه، نديها انا في ال 5 juillet، نلعب في ال 5 juillet. علاه انا ما ربحت السيمانة هذه في 6 juillet، ربحت 6 juillet normal. علاه راني خايب 6 juillet؟ انا 6 juillet فيه غلو. دروك هذه demi-finale، كون جاتكم équipe صغيرة تروحوا كاع ل 6 juillet. لامسيه العام اللي فات شفت انا تبسه demi-finale لعبت في 6 juillet، ما لعبتش في الاخرى. كيفاش شتي هاد الحاجه؟ شتا صاري يقولوا لنا، شتا صاري يخرج علينا زاتشي يقولنا، يقول للجمهور الجزائري شتا راه صاري، هاشا كاين هاشا كاين هاشا كاين، الناس تعرف صحيح تريح. زاتشي مكاش، الناس اللي معاه مكاش، les présidents يحكموا ما نلعبش انا غدوه نلعب غدنا. خايفين على équipe championnat كاع، خايفين على deux équipes ولا دايرين لهم كي الحبة تاع البيض، خايفينهم اللي يطيحوا. حبس ال championnat 55 يوم، تقلع ال championnat عاود تحبس. Les présidents قالوا لكم ما نلعبوش في les stades، كل واحد راه يحكم بحكامه. كل واحد لازم يمشي. هذه كما يقول لك عاودنا ولينا المهازل، عاودنا ولينا المهازل كما كنا، تاع انا ما نلعبش غدوه، انا ما نلعبش في ذاك الستاد، انا نلعب في ذاك الستاد. عاودنا ولينا له، وهذه كنا خايبين منها. نهار اللي كنتو دايرين حمله ضد الحاج محمد راوراوه قلنا لكم يا ودي غادي نتبهدلو، غادي نتبهدلو. زيارة عندنا لاعبين في الاحتراف، لاعبين مستوى عالي عليكم، مستوى عالي على الاتحادية، اللاعبين لهم عندنا مستوى عالي على الاتحادية. نهضروها بكل صراحة، سبحان الله. حنا دروك الى بنادم يخاف، هذوك بالشيخ خايف، بالشيخ ما يطيقش يهدر فيه زاتشي، خاطش علاه زاتشي راه عاطي مصطاد، عاطي الصحافة سطاد، عاطي من هادو الصح. علاه تروح نتايا في تروح سطاد ما تهدر الصح؟ بصح ربي كاين، ربي غادي يكشف الحقيقة. راهم سطايفيه قال لك حنا ما نلعبوش، وعندهم الحق، انا ساندهم، عندهم الحق. الا ما يلعبوش عندهم الحق. خاطر تكون نهار الاول كون قلت لهم كاش coupe d'Algérie، coupe d'Algérie سنة ها finale، ها شكون غادي يلعبوها العام الجاي؟ نتوما لعبوا كل خطره يلعبوا deux équipes finale directe، ميدي 5 juillet ديروا لنا deux finales، ديروا لنا finale و c'est normal. عليكم كاريكا ومنا والناس مساكين يديبلاصو رايحين مولين، وانتوما خادمين كاع مقيدين شكون يلعبوا النهار الاول، شكون يديروها. عاوداو كيما هاكا او تبهديله كاع كيما هاكا. بالشيخ قال لك اودي التوانسة المغاربة راهم يضحكوا علينا، راهم يضحكوا غير عليك. خلينا نقول لك وين ولاو يضحكوا عليك؟ نهار اللي قلت لهم باللي محرز ما يستاهلش باش يدي coupe d'Afrique، meilleur joueur في انجليز، وما يستاهلش باش يدي احسن لاعب هنا في الجزائر، وما يستاهلش باش يدي meilleur joueur في l'Afrique. فماك اللي الناس داروها caméra cachée عليك، الناس تضحك عليك، نتوما يضحك عليكم، نتوما اللي كاليفينا ال coupe du monde deuxième tour ضحكوا عليك. mais قلت لهم باللي اش درنا، ربحنا كوريا ودرنا ماتش مع الروس وفتنا. فماك اللي الناس ضحكت عليك صح. الناس اللي ضحكت عليك، انت اللي عيبت على، انتوما اللي عيبتوا على بن طالب، الناس ضحكت عليكم. الناس ماشي ساويين، الناس ماشي ساويين، انتوما اللي الناس ضحكت عليكم. نهار اللي قلتوا باللي الحاج محمد راوراوة واش دار في الاتحادية، خلى دراهم ودخلنا دراهم من بعد. انتوما اللي الناس ضحكت عليكم صح. ها الناس كي ضحكت عليكم، انتوما راكم كبار، normalement انتوما ندو من عندكم المثل، انتوما normalement ندو من عندكم مثل. نتايا انتوما كاع اللي بنتو بالتلفزيون عطاوكم فرصة باش تحطموا الفريق الوطني، وحطمتوا الفريق الوطني وزدتوا حطمتوا les équipes. وحنا شحال من خطره نقول لكم يا ودي بسبب الصحافة وبسبب لاعبين، بعض اللاعبين قدماء في العاصمة، في وسط العاصمة، خسرتوا اللعابه. ما خلي ايا من نهار اللي هذو ولاو يتنابحوا في العاصمة، ورونا joueur خرج joueur valable يلعب في l'équipe nationale يسكن في العاصمة. يا ورونا، هيا ورونا، انتوما طايحين على شو بيت تعايروا، بصح انا راني نعطيكم في الحقيقة. ورو هذا بالشيخ شتا ورا، شتا جاب، الشعيب شتا صنع، قندوز شتا صنع، الناس شتا صنعت. وين راهم؟ وين راهم اللعابه اللي كنتو تهضروا عليهم؟ تهضر لي على تاع quinze U 15 اللي داو ال championnat في la région تاع Alger. تهدر لي على هذوك، راك النهار راهي مخلوعه زعما باش يخدم، باش يخدم. بالشيخ كان يبغي غير يروحو في لامسيه، جابوا بوعلام الشارف هو اللي داروا المشاكل وطرده. هيا حوس على الدراهم، داروه مستشار ماشي داروه تاع يحوس على الدراهم وصايب. والله ما يعرف جواره كاع، والله بعض اللعابه يلعبوا في لامسيه seniors ما يعرفهمش، والله ما يعرفهم، يعرف 3 ولا 4 كاع حافظهم، كاع عم يعاود فيهم في الاستديو تاعو هذاك. بركاونا غادي.